مساء الخير. شفنا خلال الأسبوع الماضي شيء صراحة يعني لم يكن متوقع. عشان كذا أنا بديت ما أسميه سلسلة Predict the Unpredictable. توقع ما لا ممكن أن يتوقع. فأحد الأمور اللي صارت خلال الأسبوع الماضي وطبعا شيء زين وأنا مستغرب، لأن صراحة موضوع أنا دائما نقول إن إذا في شخص واحد فوق القانون ليس هناك قانون. دائما كنا نتكلم هذه إن دول العالم الثالث يعني كذا، وإنما الغرب عندهم قانون والقانون فوق الجميع. بس خلال السنوات الثلاث وأربع اللي راحت، خصوصا خلال سنة 25 مع قدوم الرئيس الجديد في أمريكا، كل هاي الموضوع إن في والله القانون فوق الجميع طلع لا. ولكن خلال الأسبوع اللي مضى صراحة صارت أشياء غريبة، أو ثلاثة أشياء غريبة. أولاً بدأ في موضوع إن شقيق الملك تشارلز الأمير أندرو دخل السجن لأنه هو مرتبط في موضوع إبستين، The Epstein Files أنا قلت. فدخلوه طبعا طلع، بس هو تحت يعني في قضية كبيرة عليه في بريطانيا في موضوع هذا. أيام بعد هذه، وهذا طبعا الشيء الغريب الكبير، إنه صار موضوع أن السوبريم كورت أكبر طبعا محكمة في أمريكا، سوبريم كورت، خذوا قرار 6-3 لأنه 6-3 أن يروحون ضد اللي عمله ترامب في موضوع الجمارك، موضوع هاي على قولته فري تاريفز، واستخدام القانون على أساس أن القانون الموجود القانون التجاري الأمريكي على أساس يسوي هالموضوع. فطلع أنه خسر في المحكمة، أكبر محكمة عليا في أمريكا. وغريبة أن 2 من ال6 اللي صوتوا ضده في هالقرار، 2 منهم هو اللي معينهم كمدى الحياة كقضاء في المحكمة العليا السوبريم كورت. فهذه يراويك أن لاحين الحمد لله أن في نوع من أن القانون لاحين فوق الجميع، وليس في ناس فوق القانون في الدول الكبرى مثل أمريكا مثل بريطانيا وفرنسا وبلدان أخرى. فهاي شيء ثاني. الشيء الثالث صار بعد أبستين ريليتد، إن بيتر ماندلسون اللي هو كان وزير في الحكومة بلير، وبعدين صار في قبل سنة تقريبا كان السفير البريطاني في واشنطن. هذه بعد قبض عليه في بريطانيا على نفس المواضيع، مشكلته مع أبستين لأنه هو داخل مع أبستين. فهذا يراويك أن في لاحين في نوع من القانون يمشي في البلدان. طبعا الشيء الغريب الوحيد طبعا اتوقع انه يصير، لان موضوع إبستين هم مشكل مشاكل كبيره، وحتى في الدول بدون ذكر اسامي في الدول العربيه والدول الخليجيه بسبب مشاكل ان اسامي كثيره كانت في ملفات إبستين، واشياء غريبه يعني موجوده في هذه. ولكن غريب ان كثيرين في امريكا موجودين في الملف، الوحيدين اللي دخلوا السجن هو طبعا إبستين نفسه اللي على اساس انه انتحر الله اعلم يعني الامكان، وجيزيل ماكسويل اللي كانت شريكته طبعا هي لاحين في السجن. فغريبه ان الاسامي الكبرى الاخرى في امريكا الموجوده في الملفات لحد يومك هذه ما طلعهم. ولكن نتوقع ان خلينا نكون متفائلين، نتوقع ان بعض الاسامي هي ستدخل وتكون عليها قضايا في الغريب. طبعا كل الموضوع هو موضوع ان ويجب ان دائما ان نكون متفائلين ان القانون يكون فوق الجميع. ونحن في دول العالم الثالث يعني نقول ان شاء الله نكون مثل بريطانيا وامريكا لما يجي موضوع القانون، وان القانون فوق الجميع. وشكرا.